البحر يتكلم عندما يرى السفن الحربية فوقه تتعملق، والغابة تهيج عندما ترى الناس يأتون بالفؤوس لقطع جذورها، والسماء تمطر بالغيث لتسقي الأرض من فساد قومها، وكرة القدم تبكي عند فقدان أحبائها. ليس الشرط أن يموت الأسطورة حتى تبكي عليه المستديرة، قد تبكي وهو على قيد الحياة، لكن فوق أرض الملعب يكون قد فات الأوان، وكأنه ميت منذ قرون. كيليان مبابي، الميت الحي والحي الميت، نجم كان ساطعا متلألئا فوق سماء فرنسا، يمسك بين يديه مستقبل الدوري الفرنسي، اللاعب الذي مارس هواية قتل الفرق بأهدافه الساحرة وباحتفاليته المستفزة. كان يعيش وسط الذهب، والآن أصبح يعيش وسط الركام. اختار أن يتبع طريق قدوته ومثله الأعلى كريستيانو رونالدو، لكن نسي على أن الأسطورة لا تتكرر في نفس الزمان والمكان. قد يتكرر مشهد الكلام، قد يتكرر رقم القميص، قد يتكرر الهتاف، لكن لن يتكرر نفس اللعب والحماس. اختار طريقا صعب المراس ونسي نفسه حتى نساه الناس. تارة يسجل وتارة لا، تارة يضيع وتارة يغيب عن الملعب ويسرح في هواه. ابن لاتوريفي صمد برج إيفل لقرون رغم تغير الزمان والوقت والمكان، ومبابي انهار عندما غير الوجهة وأصبح بلا سكة يتعثر في وحل الانتقادات. تركت النجومية وتركت المال والحب واخترت القدوة، فأصبحت بلا بوصلة يقودك قطار لا رجعة له إلى مكان انطلاقته. مبابي، الرجل التائه.